يا درويش، لا يومنا من أين أتاك الريش؟ ويا صدام، لا يومنا قطناك وأين تنام؟ أنت لست منا ولونك يعطينا محياك، ورأيت في ملامحك ولكنتك مأتاك. لم ولن تكون من الشعب المغربي الحر، فنحن نعلم من وراءك وإلى أين تجر. لا تتكلم باسم الشعب فأنت كشعراء الغوغاء، نعلكم الله والرسول بما تفتنون الضوضاء. أقدم لك نفسي، أنا واحد من الشعب المغربي، سجنت عدة مرات واسموني بالثوري، لا أحمل وساما ولا حزبا على ظهري. أنت وطني وملكي فضاق صبري، فأنت كلب وتبقى كلبا ولو تمرد، حتى ولو لبست الذهب والزمرد، حتى ولو عويت ولسانك تمدد، ستبقى بين عشيرة الكلاب تتردد. وابلغ من وراءك أننا شاب أذكى، ولن تقيسنا بقدفك وبكى، فنحن نعلم من الصالح والطالح، والشعب والملك قوم فالح، فلن تضرنا بشيء أيها الكلب النابح، وهذا جوابنا على تطاولك القادح. اللهم كثر الحساد أنا، لأن كثرة الحساد ثاني كثرة المنتزهات والخيرات، أما من لا يملك شيئا فليس له ما يحسد عليه.